نصائح فعالة لعلاج ومنع الشخير. إذا كنت تشخر بانتظام وبالتالي تعكر صفو النوم مع شريك حياتك، فمن المنطقي أن تفعل شيئا حيال الشخير، وسوف نخبركم بعض النصائح والحيل البسيطة التي يمكن أن تمنع الشخير. إذا كان الشخير لفترة مؤقتة فقط على سبيل المثال كجزء من البرد، فلا توجد ضرورة لعلاجه. اخضع لفحص طبي دقيق لتحديد مدى حدة الشخير لديك وما إذا كان خطيرا أم لا. قم برفع رأسك بوساطة مخدة، حيث أن ذلك يمكن أن يؤدي في كثير من الأحيان إلى تقليل الشخير. حاول السيطرة على الحساسية لديك إذا كانت هي السبب وراء تعرضك للشخير. إذا كنت من ذوي الوزن الزائد، حاول أن تقلل من وزنك قليلا، حيث أن تقليل حوالي 10% من الوزن قادر على التقليل من حدة الشخير وقد يوقفه تماما. راجع الأدوية التي تستخدمها، فبعض الأدوية والعقاقير الطبية تزيد من الشخير. أوقف التدخين، فهو يفاقم مشاكل أنسجة الحلق لديك مما يزيد الشخير. تجنب تناول المنتجات الألبان ليلا، فبعض الأشخاص تزيد هذه المنتجات من تكون المخاط في الحلق لديهم، والذي بدوره يساهم في مشكلة الشخير. لا تتناول وجبة كبيرة قبل الخلود إلى النوم، فلا تنم وأنت مدخن. نظم مواعيد نومك، واجعل لنفسك نظامك الخاص في النوم، من حيث المكان والمواعيد والهدوء وطقوس ما قبل النوم، فبعض الأشخاص ينشأ لديهم الشخير من النوم غير المنتظم أو عادات النوم غير المنتظمة. استخدم غرغرة النعناع قبل النوم إذا كان الشخير لديك مؤقتا كنتيجة للبرد أو الحساسية. مارس التمارين الرياضية، فهي تساعد على التنفس بصورة جيدة وفي الوقت نفسه تساعد على التحكم في الوزن. حاول ألا تمارس التمارين الرياضية قبل ساعتين أو أقل من موعد نومك. ابتعد عن الإجهاد، فكثيرا ممن يعانون من الشخير يقل لديهم الشخير أو يختفي تماما عندما يخلدون إلى الراحة ويقللون من الإجهاد في حياتهم. قم بترطيب أنفك باستخدام محلول ملحي، فهذا يقلل الشخير خاصة إذا كان الشخير ناتجا عن مشاكل الجيوب الأنفية أو الحساسية. تناول مضادات الاحتقان قبل النوم إذا كان الاحتقان الناشئ عن البرد أو الحساسية هو السبب وراء إصابتك بالشخير. قم بتغيير فرش المخدات والسرير بانتظام، كما يجب أن تحافظ على نظافة السجاد والستائر في غرفة نومك. تجنب النوم على الظهر، تستطيع استخدام حيلة بسيطة من خلال خياطة كرات التنس في ظهر سترة النوم، وبذلك ستتجنب أثناء نومك وضعية النوم على الظهر. إذا كنت بدينا، فإن رواسب الدهون تعيق التنفس، وبالتالي عليك خفض وزنك لتقلل الضغط على الشعاب الهوائية. حاول الحد من الشخير من خلال استخدام اللصقات الأنفية، حيث يوصى بها بشكل خاص في نزلات البرد لتوسيع مجرى الهواء من خلال توسيع فتحات الأنف. الساعة السحرية، وهي تقوم بتنبيه المشخر عند ارتفاع صوت الشخير لديه، ولكن دون أن تجعله يستيقظ، وبذلك يغير وضعية نومه، وهذه الطريقة فعالة ولاقت استحسانا مقبولا. يمكن استخدام الرباط الضاغط، حيث أن له فائدة في ضم الفكين وتوجيه التنفس إلى الأنف. العملية الجراحية كملاذ أخير. الشخير يمكن علاجه جزئيا من خلال العمل الجراحي، ومع ذلك فإن الجراحة ليست ناجحة دائما. لهذا السبب يجب عليك أن تنظر دائما إلى الجراحة فقط كملاذ أخير، واسمح لنفسك قبل الجراحة أيضا بأخذ معلومات كافية من طبيبك حول المخاطر والآثار الجانبية للجراحة.